سمعت قبل كده عن مانيكان لاباسكوليتا؟ يمكن الاسم ده يكون غريب عليك وما عداش عليك قبل كده، بس خليني أقولك إن كل الناس اللي شافت المانيكان ده أقسمت إنه كان بيبص عليهم. مش بيبص بمعنى تمثال، لأ، بيبص بنظرة تخليك تقف مكانك وتنسى إنك واقف في الشارع قدام محل فساتين. ولو انت فاكر ان ده مجرد تمثال قديم، خليني اقولك من دلوقتي ان القصة دي مكملة بقالها اكتر من 90 سنة. كمل معايا الفيديو عشان تعرف واحدة من اغرب القصص اللي ممكن تسمعها في حياتك، واللي لحد النهاردة مفيش ليها تفسير. انا احمد بسيوني، ودي قناة من غير تفسير. ولا بقولك تصدق ولا بقولك تكذب، بقولك احكم بنفسك. خلينا نرجع بالزمن شوية لسنة 1930 في المكسيك، في مدينة تشيهواهوا. كانت أول السنة والناس بتفرح وتتبسط، والأغاني طبعا مالية الشوارع، والضحك والهزار مال الدنيا كلها. وقتها ما كانش في حاجة بتقول إن تاني يوم هتبدأ واحدة من أغرب الأساطير في تاريخ المكسيك كله. تاني يوم الصبح الناس عدت قدام محل فساتين عادي، لكن كان في حاجة غريبة. مانيكان في الفاترينا بتاعت محل الفساتين ده. في الأول افتكروه تمثال أو مانيكان عادي، لكن كل اللي كان بيعدي قدامه كان بيحس بشعور غريب. كان بيحس إن المانيكان ده بيطلب حاجة، زي ما يكون حد بيطلب مساعدة أو بيستغيث. وكل اللي كان بيشوفه كان بيحس بإحساس غريب، وكان بيقول في حاجة غريبة، في حاجة مش راكبة في مكانها. لأن التمثال ده ما كانش زي أي تمثال. عيونه كانت واسعة، ما كانش فيها اللمعة اللي بتكون موجودة في عيون المانيكان اللي انت بتشوفه دلوقتي. لا، العيون كانت باهتة، وإن النظرة الأخيرة اللي شافتها العيون دي كانت لحظة لا توصف. لأن العيون كانت باينة إنها حقيقية جدا، كأنها شافت حاجة قبل كده وسايبة الأثر لسه جواها. جلد المانيكان ما كانش ناعم، كان فيه مسام، وكان مليان تجاعيد. وكل دي حاجات بتقول إن الجلد ده جلد حقيقي. وناس كمان كتيرة قالوا إن أنا وأنا واقف قدامه حسيت كأنه مستني حد. لكن الغريب ما كانش في شكله بس، كان بيظهر منه تصرفات مش مفهومة. الإيد اليمين تتحرك، الإيد الشمال تتحرك، الاتنين مع بعض. وكأن المانيكان ده مش بس واقف، كأنه كمان بيطلب مساعدة. الإشاعات بدأت تنتشر، وكانت أول إشاعة إن صاحب المحل كان عنده بنت، وبنته دي اتوفت. فعمل إيه بقى؟ جاب بنته وحنطها وحطها في الفاترينا عشان الناس كل يوم يشوفوها. وخلينا أقولك إن الفكرة دي لوحدها كانت كفيلة إن الناس ما تقربش للمكان. لكن كان في تفسير تاني أغرب، إن في مشعوذ شاف المانيكان ده وعجبه ولعنه لعنة تخليه لا ميت ولا حي، ومش بينتمي لأي عالم من الاتنين، ما بين العالمين. والغريب إن فعلا بنت صاحب المحل دي ماتت، وموتها نفسه كان غريب، لأنها ماتت من لدغة عنكبوت الأرملة السوداء. وخلينا أقولك إن ظهور العنكبوت ده في المكسيك نادر جدا ويكاد مش موجود. فالعنكبوت ده جه منين؟ وهنا ظهرت القصة التالتة. وقالوا إن في شخص كان بيحب البنت دي، بيحبها حب مرضي، وراح لمشعوذة وطلب منها إنها تنتقم له، وبعدها البنت ماتت. طيب دي صدفة ولا انتقام؟ ولو القصة دي شدتك لحد هنا، اعمل لايك وكومنت وسبسكرايب عشان توصلك كل القصص الجديدة اللي من غير تفسير، لأن اللي جاي هيكون أغرب. وهنا خلينا أسألك سؤال، ليه البشر بيحبوا يبصوا على الأجسام المتحنطة؟ هل فعلا عشان يواجهوا فكرة الموت ويحسوا إنهم أقوى، ولا عشان يطمنوا نفسهم إن الدور لسه ما جاش عليهم؟ صاحب المحل كان بيتعامل مع المانيكان ده معاملة غريبة، كان مهتم قوي بيه، كان بينظفه يوميا وبيغير له الفستان بتاعه يوميا، ومانع أي حد من اللي بيشتغلوا معاه في المحل إنهم يقربوا للمانيكان ده.
والناس كانوا بيقولوا انهم شافوه وهو بيكلم المانيكان كأنه بني آدم حي. صاحب المحل ده قبل ما يموت وصى ست قريبته انها تهتم بالمانيكان وتنضفه يوميا وتغير له الفستان بتاعه. وبشهادة الست دي نفسها قالت ان هي وهي بتنضف المانيكان كانت بتحس بشعور غريب، ان ده بني آدم حقيقي مش مجرد مانيكان ومش مجرد تمثال. وهنا هنيجي لشهادة واحد من اللي اشتغلوا في المحل، وكان بيقول ان هو كان عنده خبرة كبيرة جدا في محلات الفساتين، وراح اشتغل في المحل ده واتأخر في يوم في المحل عشان فجأة يسمع صوت ست بتصرخ، فراح جري عشان يشوف فيه ايه. لقى مانيكان لابس كوليتا واقع جوه الفاترينا، واول ما قرب للمانيكان ملامح المانيكان اتغيرت، وهنا طلع يجري وساب المحل. وكانت دي آخر مرة يشتغل في أي محل فساتين. لحد اليوم اللي أنا بكلمك فيه دلوقتي محدش فاهم ومحدش عارف الحقيقة. هل لابسكوليتا كانت تمثال عادي، كانت مانيكان عادي، ولا كانت بنت فعلا متحنطة، ولا دي روح شريرة اتحبست في الجسم ده؟ قولي رأيك في الكومنتات، واشوفكم في فيديوهات جاية جديدة. سلام.